السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذه الدقائق المعدودة سوف نقدم لكم مجموعة من المعلومات عن طريقة تخفيف الألم الناجم عن التخدير الموضعي في عمليات زراعة الشعر، حيث يعد التخدير بشكل عام أحد أهم أساسيات العمليات الجراحية وركيزة مهمة في سير العملية الجراحية بشكل سلس. وكما هو معروف فإن التخدير ينقسم إلى قسمين: التخدير العام والتخدير الموضعي، وهو موضوع حديثنا. لا يستخدم بكثرة خاصة في العمليات الجراحية البسيطة والتجميلية، ولا يخفى على أحد وخاصة في عمليات زراعة الشعر الألم الذي تحدثه وخزات الإبر التخدير. وعليه فإن الإجابة على السؤال الذي طرحناه كعنوان مادتنا هذه يتلخص في عدة تقنيات يمكن لنا أن نتبعها للتخفيف بشكل كبير من الألم الناتج عن التخدير. وبالحديث عن عمليات زراعة الشعر والتخدير الموضعي المستخدم بها، فإن المعرفة الجيدة لتشريح فروة الرأس وتوزع الأعصاب الحسية قبل تفرعها يساعدنا كجراحين على إجراء التخدير بطريقة الحصار أو ما يسمى بلوك، وهذا يعني تخدير جذر العصب قبل تفرعه، مما يعطي فعالية تخديرية جيدة بأقل كمية من المادة المخدرة. وبالنسبة للتقنيات، فإن التقنيات التي نستخدمها في التخدير: أولا استخدام إبر حقن دقيقة ذات قطر رفيع لا تسبب إزعاج للمريض. ثانيا الحقن التدريجي والتوغل ببطء في الجلد، والحقن أثناء دخول الإبرة وأثناء الخروج، مما يساعد على تخفيف الألم عند المريض. ثالثا البدء بالحقن المحيطي لتخدير الحزم العصبية، حيث أننا في المنطقة المانحة يجب أن نبدأ من الأسفل والمحيط ليتم حصار عصبي يخفف الألم في مراحل التخدير اللاحقة. أما في المنطقة المستقبلة للبصيلات على عكس ذلك، يجب أن يكون التخدير أن يبدأ من الأمام، ثم من الأمام يبدأ من المنتصف ويذهب إلى الجانبين باتجاه السطين. رابعا لدينا شيء مهم، وهو اختيار المادة المناسبة، المادة التخديرية التي تناسب المريض، حيث أن المواد المستخدمة هي الليدوكاين والبوبيفيكاين. يضاف طبعا إلى الليدوكاين نسبة مدروسة من الإبنفرين، حيث تساعد على تقليل النزف الحاصل وإطالة فترة مدة التخدير لتغطية مدة عملية زراعة الشعر الطويلة طبعا. وهناك عوامل ثابتة إضافية تساعد في إطالة فترة المخدر، منها الشكل التشريحي لفروة الرأس وعمر المريض، إذ يزول تأثير المخدر في المرضى الأصغر سنا منه عند المرضى الأكبر سنا، كما أن الحالة النفسية للمريض تحدد عتبة الألم لديه، إضافة إلى موضوع التدخين. ومن ضمن التقنيات التي تساعد على نجاح عملية التخدير رسم خط وهمي يفصل مساحة فروة الرأس إلى قسمين، أيمن وأيسر، ونقوم بإجراء التخدير على قسم وترك القسم الآخر لمرحلة ثانية، حيث يفيد هذا الإجراء عندما نحقن المادة المخدرة طبعا المضاف إليها مادة الإبنفرين، يحصل تقبض وعائي، ولكي لا يحدث انخماص طبعا في الأوعية الدموية أي انطباق جدرانها وحصول نقص التروية الدموية الشديد، نكون قد تركنا مجال للفروع الوعائية الجانبية بالعمل على تعويض النقص الحاصل الدموي في الأنسجة، وهذا يعتبر عامل حماية لفروة الرأس من الإقفار الدموي الحاد. مع تمنياتنا لكم بزراعة شعر مبشرة وناجحة إن شاء الله. Audio Jungle.